الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخواتي في قناتكم شهيوات ووصفات طبيعية مع سناء. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفة السحريه للشعر بمكون واحد فقط. هذا المكون هذا كيستعملوه الاسيويين بالكثرة للشعر والجسم، وهو سر من اسرار الجمال ديالهم. كنشوفوا البشرة ديالتهم بيضاء خالية من الحبوب، وكذلك الشعر ديالهم دائما رطب وطويل. هذا المكون السحري هو الارز. فالارز عنده فوائد جمالية كثيرة على الجسم وعلى الشعر. فالارز كيحتوي على الكربوهيدرات اللي كتساعد على اصلاح الشعر التالف وكتقويه من الجذور حتى الاطراف. كيعالج تساقط الشعر بشكل فعال، وكذلك كيزيل القشرة. الطريقة اللي غادي نستعملو اليوم سهلة. غادي ناخذ ملعقة ديال الارز كبيرة وغادي نعمرو الكاس بالماء حتى النص، وغادي نخليو فيه واحد الساعة او ساعتين حتى يطلق هذا الماء هذا، تيولي الماء ديالو بيض. ولا بغيتو تسرعوا العملية ديروا الماء سخون باش تسرعوا العملية، وخليوه واحد قسمه يعني 10 دقائق حتى لربع ساعة. الطريقة جد سهلة، يعني ما غاديش نعكزو باش نتهلاو في شعرنا. وكذلك هذا الماء هذا راه مفيد بزاف للبشره. اليوم غادي نتكلم فقط على الشعر، يعني هذا استعملوه للشعر مده، يعني استعملوه على الشعر ديالكم قبل الغسل مده ساعة ومن بعد غسلوه. والجميل في هذا الماء هذا واخا استعملوه وانتم يا الشعر ديالكم نظيف، يعني بعد الغسل راه ما تيدير حتى شي حاجة، يعني ما فيهش شي زيوت اللي غتخلي الشعر معلك اولا مزيت. كنتمنى وصفه اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك وشاركوا معايا في القناة باش يوصلكم جديد الوصفات. شكرا لكم والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.